يسعد صباحكم. لما بتمرق بوقت عصيب، شو ما كان، شو ما كانت المشكلة اللي انت ممكن تمرق فيها، okay، كثير من الاحيان الاشخاص عم تمرق بفترة عصيبة او مرحلة معينة هي بتطلع منها مثلا، او هذا الشخص بيطلع منها، هو بيقرر انه يوقف. ببساطة انا كشخص كيف ممكن حل هذا الموضوع؟ انت حاليا كثير من الاشخاص بتقول انه هي انا دعيت الله، انا صليت، انا دعيت على العالم، انا ما بعرف ايش، وتركت الموضوع لله. okay، هل هذا الشيء كافي؟ اذا شايف انه هذا الشيء كافي فانت تخاذلت واكتفيت بالتواكل وليس التوكل. الله سبحانه وتعالى امرنا بالسعي. okay تمام، المرحلة صعبة وانا نفسيا ماني تمام وكل شيء okay، وانا حاخذ فترة معينة لحتى احسن اطلع من هي المرحلة. حلو، okay تمام، نحن ما عندنا مشكلة ابدا بهذا الموضوع. لكن الخطوة اللي بعدها، بعد الدعاء، شو ممكن نعمل؟ اعطي نفسك فرصة لحتى تطلع من الالم بطريقة طبيعية، okay، وتطلع من الموقف وتتقبل الموضوع، تتقبل الموضوع. الله سبحانه وتعالى لا ياتي الا بخير.